بابا بدي زيادة على المصروف. شو زيادة ما زيادة؟ أنا لسه من أسبوع أعطيك مصروفك. كله راح على دروس الخصوصي. أنا شفتك عم تاكل صحن فول مع الشباب. أنت شو خصك أنت يا نمام؟ بابا حمزة أخذ فلوسي من حصلتي. يا زلمة هي مو مصاري، هاي استثمار. الاستثمار وين الأرباح؟ هاي اسمع من جبريل، أرباحه وينها؟ أرباحك إنك تتعلم الاقتصاد هلا. لك حبيبي هات المصاري، معهم بونص. يي جبريل صار يطلب بالبوس مثل الموظفين. اسمعوا، من هون ورايح اللي بياخذ مصرات بدون إذن بده يغسل الجلي لمدة أسبوع. شو؟ أسبوع شو؟ أنا عندي جامعة. غسل الجلي أونيان يا حمزة. خلاص النظام جديد واضح، والمصرات تحت المراقبة، والغلطان بده يجلي.